Coucou، عسلامة الناس الكل، مرحبا بكم كالعادة والعوايد. ما تنساوش باش تعملوا abonner على chaîne YouTube متاعي وتضغطوا على الجرس باش يجيكم اي جديد انا نعمله. Donc اليوم باش نحضروا مع بعضنا مرقة لوبيا. كما تشوفوا حضرت الهريسة العربي، الفاحة متاعنا، ملح، كركم، هريسة عربي، لوبيا، donc البصلة والفلفل والفازات متاعنا الكل وزيت زيتونة bien sûr. ما تنساوش زاده انا قبل ما نعمل مرقة لوبيا بالدجاج، ونحبها كان بالدجاج خاطر ما ناكلش اللحومات à part البقري des fois، donc نغلي الدجاج نغليه في الكركم والماء والملح والماء باش ينحي اكل tout ce qui est ال matière grasse نتاعو، وبعد التالي نحي له الجلدة نتاعو، نخليه لمدة يمكن حكاية 20 دقيقة يغلي. بعد التالي نرميه في ال marmite نتاعنا، d'accord؟ Donc voilà، نظفت، نحيت الجلدة نتاع الدجاج نتاعي، حطيت البطاطا، رميت الطماطم، حطيت الفلفل، حطيت كل شيء في مرقه اللوبيا نتاعي وحطيتها على نار هاديه. Bien sûr راهو ما فماش recette sacrée، راهو vraiment انت تتفنن على طريقتك انت باش تعمل حاجة وتحبها وتجيك بنينه. Donc انا الطريقة هذه اللي لقيتها باهيه نتاع مرقه اللوبيا وتجيني بنينه بنينه مش normal. البطاطا bien sûr رميتها مع اللحم على خاطرش اللحم مصموط، دجاج مصموط، donc presque شطر طياب، donc البطاطا dure، donc رميتها direct من الاول. الطماطم باش تتحلل كلها وتسيبك البنه نتاعها، d'accord؟ وبعد التالي نمرقو bien sûr بالماء. Voilà، donc voilà، المرقة اللوبيا قاعدة تغلي على روحها تويكا، ما يغلت شوية باش نرمي الكلاكو. علاش ترميها؟ فما شكون يرميها في الاخر، فما شكون يرميها على الاول، فما شكون ما يرميش اصلا، يرمي معدنوس. Donc اما انا c'est plus تعجبني وبنينه مطعمها تسيب بك النكهة على الاول. بصراحة هاني قلت لكم راهو كل حد شنو طريقته في التطيب. Donc voilà، هذه اللوبيا نتاعنا خرجناها من الحكة نتاعها، شللتها والكل، وتوا نستنى باش نرميها مع الصوص نتاعها. Donc توا باش نرميو اللوبيا نتاعنا. كيما تراو مادام غليت الدجاج comme il faut، donc دجاج نص طياب في ساعة يطيب، البطاطا كيف كيف، donc واللوبيا déjà مصبرة في الحكك، معناها مرقة اللوبيا même pas تاخذ 15 20 minutes وتطيب اللوبيا نتاعك. Voilà، donc طابت مرقة اللوبيا نتاعنا، مرقة لوبيا بالدجاج بنينة برشا على طريقتي انا عملتها، خاطر انا نموت على les détails اللي فيها. بعد ما تحضر باش نزيد عليها الزيتون والكبار باش تجي مالحة. و voilà، donc merci beaucoup.